السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا سارة هلال ودي قناتي. لو اول مرة تشوفوني اعملوا لي لايك وسبسكرايب وتابعوني عشان يوصلكم كل جديد. هتلاقوا عندي وصفات ان شاء الله هتعجبكم. جايلكم النهاردة بوصفة شتوية، والشتا يعني اي حاجة بتدفي فهي مطلوبة. جايلكم النهاردة بحمص الشام أو الحلبسة بلغة الكورنيش والاسكندرانية عشان أفكركم تعملوه وتتدفوا بيه. يلا بينا بقى ندخل في الوصفة على طول. عندي هنا كمية من الحمص منقوعة لمدة ليلة كاملة. النقع مهم قوي للحمص عشان بيسهل في عملية هضمه، وبيساعد كمان ان هو ما ياخدش وقت طويل في السوى، زي لو حطيتوه من غير ما يكون منقوع. ده بياخد وقت طويل جدا في التسوية بتاعته. ده غير ان كمان الحمص بيبقى فيه مواد ضارة. المواد دي بتأثر على الجسم في امتصاص المعادن وبتعمل انتفاخات. بما اني نقعته لمدة ليلة كاملة فهو مش هياخد معايا في السلق اكتر من 10 دقايق. مش هغطي عليه علشان الحرارة بتساعد ان اي مواد ضارة لسه موجودة في الحمص تتطاير مع البخار. فانا مش هغطي عليه عشان ما نحبس البخار ده ونتخلص من اي مواد لسه موجودة فيه. هسيبه على النار، وخلال ال10 دقايق دول يلا نجهز باقي المكونات. عندي هنا 4 طماطمات منزوعين القشر. عندي بصلاية صغيرة متقطعة. عندي معلقة توم مفروم، وهضيف ملح. كل دول في الكبة وهضربهم ضرب ناعم جدا. بعد كده هرجع للحمص اللي كان بيتسرق، هيكون كون طبقة بيضة كده عليه، هشيلها وهنزل بالخليط اللي معايا. ممكن تصفوه لو انتوا حابين، انا ما صفيتوش لانه ضربته ناعم جدا وهو مع السلق هيدوب. نزلت بعد كده بمعلقة بابريكا كبيرة، ومعلقة كمون كبيرة. والسر بقى في طعم حمص الشام بتاع العربيات المميز هو إضافة مكعب من مرقة الدجاج. فعلا بيخلي الطعم حاجة تانية خالص، بخلاف لو انتوا ما حطيتوهوش مع البابريكا كمان بتدي لون حلو قوي لمية الحمص. هسيب كل المكونات دي تغلي مع بعضها، ويلا بقى نعمل الدقة. عندي هنا معلقة كبيرة من الكمون، ومعلقة كبيرة من الشطة، وكوباية من عصير الليمون، وشوية من مية الحمص. ضفت كل دول على بعض وهقلب. الدقة لو مش عايزينها مشطشطة حطوا نفس المكونات بس ما تحطوش شطة، وعندكم الاتنين اختاروا منهم اللي تحبوه او اعملوا الاتنين براحتكم. وبس كده الدقة خلصت، وكمان الحمص استوى كويس وريحته مالية البيت ومدفيه، وما خدناش وقت طويل. جربوه ان شاء الله هيعجبكم، وتعالوا قولولي رأيكم في كومنت. وما تنسوش لو عجبتكم الوصفة اعملوا لي لايك وسبسكرايب وفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكم كل جديد. ومكونات الوصفة دي هتلاقوها تحت الفيديو في صندوق الوصف. أشوفكم في وصفة جديدة. باي باي.